السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بكل خير وسعادة وهنا. وحشتوني جدا. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض فيديو جامد جدا، أكلة جميلة جدا وسريعة في 10 دقايق هنعملها، ونسي بقى القلي والشوي والدخان. طبعا احنا عارفين ان الزيت غالي جدا، فطبعا مش هنقلي ولا هنشوي كمان علشان الدخان. هنعمل أكلة حلوة جدا وبسرعة وبجد طعمها وريحتها تحفة. هنعمل السمك في صينية، وهنعمل كمان الرز الصيادية بتاع المطاعم، بجد طعمه جميل جدا ومفلفل. يلا بقى يا حبايبي نعمل الخلطة بتاعت السمك بتاعي. معايا هنا طماطم ومعايا فلفل ومعايا توم وليمون، بقطعه كده واحطه في الكبة بتاعتي. لو ما عندكيش كبة بتعمليه في الخلاط عادي جدا. التتبيلة بتاعتي دي برضو بقطعها واحط عليها نص كوباية مية علشان بس الخلاط يلف معايا، واضربها في الخلاط بتبقى حلوة جدا برضو. كده بقطع الفلفل معاكم. طبعا انا بمشي معاكم في كل فيديو، بمشي معاكم بالخطوات واحدة واحدة، علشان لو كنت جديدة في المطبخ او عروسة جديدة او بنوتة عايزة تعمل اكلة تعرف التفاصيل بالظبط، ما عديش اي حاجة. كده حبايبي بنقطع الطماطم، وهقطع كمان الليمونة واعصرها. طبعا لازم نشيل البذر منها بس علشان ما تبقاش تدي مرارة في الخلطة بتاعتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ده معايا توم ومعايا معلقة كمون ومعلقة بابريكا ومعلقة ملح وفي معلقة كمان توابل سمك، بهارات سمك بتتباع في السوبر ماركت. بتجيبيها من السوبر ماركت او بتجيبيها من يعني موجودة في كل مكان، يعني بتجيبيها. توابل السمك دي جميلة جدا، بتدي طعم ونكهة للخلطة بتاعت السمك بتاعي. وحتى لو انا هقليه بحط برضو، بعمل نفس الخلطة دي برضو واسيب السمك فيها شوية، وبعد كده بقلي السمك، بتدي طعم جميل برضو للسمك بتاعي. طبعا هضرب ده كله في الكبة دلوقتي. كده حبايبي بضربه زي ما انتم شايفين، هضربه كويس جدا وهنزل بقى عليه بالسمك بتاعي. دي الخلطة بتاعتي بعد ما خلصت. ممكن على فكرة تسيبي شوية من الخلطة دي وتغمسي بيها كده بعيش جنب السمك، بتبقى برضو طعمها تحفة. كده يا حبايبي ده السمك بتاعي كده. ده السمك بتاعي بعد ما نضفته كويس جدا زي ما انتم شايفين، ونقعته شوية في مية وملح وليمون قيمة 10 دقايق كده، وبعدين صفيته كويس علشان بقى انزل عليه بالتتبيلة بتاعتي. كده حبايبي طبعا انتوا شايفين نضيف خالص من جوه زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة تنظيف السمك كويس، وتسيبيه 10 دقايق في الليمون والملح والمية شوية علشان ما يبقاش فيه اي زفارة. هنزل بقى بالتتبيلة بتاعتي كده يا حبايبي عليه زي ما انتوا شايفين. هسيبه بقى في التتبيلة دي قيمة ربع ساعة كده علشان السمك بتاعي يشرب من التتبيلة كويس جدا. كده حبايبي زي ما انتوا شايفين. طبعا انا هنزل بالتتبيلة وهقلبه كويس بايديا علشان كل السمك بتاعي يشرب التتبيلة كويس جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. وطبعا الاكلة دي تنفع برضو في رمضان، هتبقى جميلة جدا. نعملها كده يوم في رمضان هتبقى حلوة خالص، مش هتاخد معايا وقت خالص، وكمان هيبقى طعمها حلو. كل سنة وانتم طيبين. كده حبايبي هسيبه بقى ربع ساعة في التلاجة بالتتبيلة دي علشان السمك يشرب منها كويس. كده حبايبي بعد ما خلصت ايه رأيكم؟ كده بعد ما سيبته في التتبيلة، طبعا التتبيلة دي بتديله ريحة ونكهة جميلة جدا. يلا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. دي بقى اللي هنحطها تحت السمك. ده معايا بصل ومعايا فلفل ومعايا كمان بقدونس، ربطة بقدونس. طبعا الكمية اللي تحبوها. انا حطيت بصلاية كبيرة وحطيت ربطة بقدونس وحطيت قرن فلفل. ودي نص التتبيلة التاني انا حطيت نصها، واحط نصها التاني. ودي طماطم مبشورة انا بشراها. كده بقلبها كويس جدا معاكم كده حبايبي. حطينا ايه تاني؟ حطينا ربطة بقدونس وبصلاية كبيرة، وحطينا كمان قرن فلفل، وحطينا طماطميتين مبشورين. دي خلطة السمك اللي انا حطيت منها في الخلطة بتاعتي اللي انا قلت لكم من شوية، في خلطة سمك دي، واحط بقيتها بقى على الخلطة بتاعتي دي كده زي ما انتم شايفين.
واحط كمان هزود معلقة كمون علشان ما تبقاش دلع معايا لما السمك يستوي، واحط رشة ملح صغيرة خالص كده. هقلب بقى كويس جدا يا حبايبي، ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. طبعا صينية السمك دي بتبقى جميلة جدا وبتغنينا بقى عن القلي والشوي السمك والكلام ده. دي التتبيلة بتاعتي. طبعا هطلعها في حاجة دلوقتي بقى علشان ارص السمك، وبعد كده بقى زي ما انتم شايفين كده انا بطلعها في الطبق. انا كنت بوريكم بس ان انا حطيتها وبخلطها مع بعض كويس جدا. اطلعها بقى في الطبق ده وبعدين ارص السمك واحطها على السمك برضو، اقلبه معاها كده. طبعا زي ما شفت انا ما طلعتش الكميه كلها، انا حطيت بس نصها في طبق علشان ارص برضو فوق السمك، تبقى الخلطه بتاعتي تحت السمك وفوق السمك كمان. هبدا ارص السمك بتاعي كده واحط الشويه الباقيين في الطبق دول فوق على السمك من فوق كده حبايبي. ممكن طبعا تسوي السمك فوق على البوتاجاز من فوق، وممكن تحطيه في الفرن، دي براحتك يعني. حابه تسويه في الفرن سويه، حابه تسويه على البوتاجاز من فوق هيبقى جميل برضو، يعني حسب راحتك كده حبايبي. والخلطه دي بجد حلوه خالص، تتاكل هي كمان كده بعيش كده برضو طعمها حلو خالص يعني. لو مش هتعملي سمك ممكن تعملي الخلطه دي جنب اي حاجه وانت بتفطري كده، جنب فطار بتبقى حلوه خالص برضو كده. لو هتقلي السمك ممكن تحطيها برضو جنب السمك تغمسي بيها. آه طبعا عشان احنا بنحب الحاجات الحرشة وكده فبناكل الحاجات دي بعيش كده يا حبايبي. بعد ما حطيت الخلطة بتاعتي على السمك من فوق ومن تحت هدخلها بقى الفرن، ويلا بينا نعمل الرز الصيادية بتاع المطاعم، بجد تحفة وطعمه جميل جدا كده يا حبايبي. حطيت حلة على النار وحطيت فيها شوية زيت، وهنزل ببصلتين كبار بقى، يعني كتري البصل على قد ما تقدري، البصل بيديله طعم حلو جدا، وكمان لما بتحمريه كده بيبقى جميل خالص في الرز بتاعي، بيديله طعم حلو جدا. زي ما انا قلت لكم كده، دول بصلتين كبار انا مقطعاهم طبعا تقطيعه صغيره كده حبايبي زي ما انتم شايفين. هفضل اقلب فيه بقى لغايه ما يديني اللون اللي هو مش الذهبي، اغمق من الذهبي شويه، ما يكونش محروق وفي نفس الوقت ما يكونش اللون بتاع البصل بتاعي فاتح كده يا حبايبي. طبعا بدأ يحمر معايا كده زي ما انتوا شفتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هحط دلوقتي معلقه سكر صغيره. هنقول فايده معلقه سكر دي، هقول لكم فايدتها ايه. ان هتخلي البصل بتاعي مكرمل، وهتدي سكر للرز بتاعي حلوه جدا. يعني معلقه السكر دي هتتكرمل مع البصل وانا بحمر البصلايه، وهتدي طعم حلو جدا للرز بتاعي. بجد جربوه بطريقتي، بجد هيعجبكم جدا كده يا حبايبي. بعد طبعا ما البصلايه احمرت كده زي ما انتم شايفين، احط كده بقى معلقه كمون واقلبها كويس مع البصلايه. احط معلقه بابريكا او فلفل احمر، تدي برضو لون للرز بتاعي حلو جدا، تدي له كمان نكهه. طبعا اي حاجه بحطها ببدا اقلبها كويس مع البصلايه. دي معلقه صلصه، دي اختياري برضو، بس بتدي برضو لون حلو جدا للرز بتاعي، بتدي له برضو طعم حلو. طبعا انا قلبت الحاجات دي كويس جدا مع بعضها كده. حطينا ايه بصلايه، بعد ما البصلايه اتحمرت حطينا معلقه سكر ممسوحه صغيره، وحطينا بعد ما السكر اتكرمل مع البصلايه حطينا معلقه كمون صغيره، معلقه بابريكا او فلفل احمر، وحطينا كمان معلقه صلصه برضو ممسوحه نص معلقه صغيره يعتبر او معلقه صغيره. بعد ما قلبتهم كويس جدا مع بعض حطيت الرز زي ما انتوا شفتوا كده، وبقلبه تقلبتين 3 علشان يبقى مفلفل معايا. الخطوة دي مهمة جدا عشان الرز يطلع معاكي مفلفل ما يعجنش منك. وحطيت كمان الملح، ظبطت الملح بتاعي وقلبته كويس جدا، وبنزل على الرز بمية سخنة. اهم خطوة تانية علشان الرز بتاعك ما يعجنش معاكي ويطلع مستوي ومفلفل وجميل، بتنزلي عليه بمية سخنة مش مية ساقعة كده يا حبيبتي.
طبعًا أنا باقلبه كويس جدًا في المَيّة بتاعتي، وطبعًا بابقى ضابطة مقدار المَيّة بتاعتي، يا دوب عُقلة كده فوق الرز بتاعي، يعني يا دوب المَيّة تبقى مغطية الرز بتاعي، ما ازودش عن كده علشان ما يعجنش معايا، يعني يا دوب المَيّة تبقى مغطية الرز بتاعي، طبعًا هاغطي عليه وهاسيب النار عالية شوية، يعني مش عالية أوي، يعني وسط كده لغاية ما يشرب مَيّته، وأبدأ أهدّي عليه واسيبه يستوي براحته. وده السمك بتاعي طبعًا بعد ما خلّصته، طبعًا أنا سويته في الفرن، وبعد ما استوى شغّلت الشواية 5 دقايق بس، خَد لون من فوق، طبعًا ما بياخدش معاكِ 10 دقايق وبيطلع بالشكل التحفة ده، وهاوريكِ برضه من جوّه إن هو مستوي جدًا وجميل، وبجد طعمه بجد خطير جدًا وحلو جدًا، وزي ما أنا قُلت لِك ممكن تعمليها وجبة فطار في شهر رمضان، هتبقى جميلة جدًا وهتنجز معاكِ في الوقت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.